اعرفش مين الخضره بقى ايه بقى ايه المنظومه. انا هاخد الخضره بقى عشان انا بحبها. انا جامد قوي. صابع اخد الحمرا بقى للانتشارتي. طب ما حلو قوي حمرا بقى جميل اللي خلقها بقى انه ارض. ايه ده الله البن صابع ده انا اموت من الجوع لما اكلها بقى. ده مين اللي بيتكلم ده؟ يا لا ده في دفل يعني واقف ورايا. طب انا هسيب له البن الصابع عشان ياكله ويفرح مش مهم انا. اخيرا عم ساب لي البن صابع. تم جامد قوي. شوف بقى دي خرجه بقى النهارده. ايه ده؟ انا في الملون ده انا موت بجوع لما اكلها بقى. يلا ده بتفلس صغير وانا جعان. طب انا هسيب له التفاح عشان ياكلها ويفرح مش مهم انا.